إنسان ضحت بحياته حتى نعيش أحلى عيشة، ويا ما صليت الليالي حتى نكون بأحسن حال. ما فكرت بيوم إني رح روح ورح أتركها، لأنه يلي مثله ما في منن حتى بالخيال. ولما غبت عنك أنا والله جسمي عن انحال، رح أرجع حتى ضمك مهما ليل بعدي طال. لما تضيق الدنيا فيني ولما بيقسوا علي ناسي، مين غيرك بيقويني؟ أنا بحطك على راسي وبيشرفني طول عمري كون خادم تحت رجلك، لأنه مهما عشت ما رح لاقي مثل قلبك. ظلمتك بالبداية كتير وانت تحملتيني، قسيت عليكي بالكلام ولا بعمرك زعلتيني. ولما كبرت أنا فهمت وبدعواتك أنا قدرت تعرف الصح من الغلط، وكلامك عندي فرض. شوفك بنزل رجولة بركض وببكي بحضنك، نعمة من رب الكون إنه خلقني ابنك. من بعدك ما في غالي، انت أغلى من حالي، غيابك سود نور الشمس وزود عتمات الليالي. قالوا للناس شو بتعني لك كلمة الصبر، قلت لهم من بعد أمي حطوا نقطة على السطر. قالوا للناس شو